ويبدو أن هناك نسختين لمذكرات سعاد حسني، فالمذكرات الأصلية للفنانة الراحلة والتي سجلت في أكثر من 350 صفحة كانت قد كتبتها قبل مصرعها بأسبوع، وقام بسرقتها قتلتها عام 2001 يوم الحادث من مسرح الجريمة عقب إلقائها من شرفة الشقة 6A بالبناية الشهيرة بوسط لندن. وبحسب تحقيقات لندن فإن شخصية خليجية ثرية كانت وراء الدفع بالسندريلا من أجل كتابة مذكراتها عبر إقناعها بإمكانية الثراء على أن تتحمل هذه الشخصية تكلفة النشر والطباعة. التحقيقات أيضا أكدت أن شخصا من القاهرة هدد سعاد بالقتل فشعرت بالخطر وقامت بتغيير ترتيب فصول مذكراتها التي كانت قد أوشكت يومها على الانتهاء منها. معلومات مثيرة جعلت فريق التحقيقات يتأثر بشدة، فأطلقوا عليها لقب الملاك الحاضر، وتوصلوا إلى أن المجموعة التي قتلت سعاد زارتها من قبل، وأنهم هددوها واعتدوا عليها بالضرب أمام نادية يسري التي أخفت المذكرات يومها في الثلاجة.